يابا ايش تحكي انت؟ هذا قلب الدنيا اموري، والله العظيم. يقول هذا شنو؟ اختي تتزوج اليوم. لا عمي، ما دا يقتنع، هسه قاعد احكي بالتليفون، ما دا يقتنع، قالبها للدنيا اليوم، يقول اسويها كلبه، والله العظيم. تعالوا تلاحقوا له. اختي يا حياها ضفايرها وراها، اجا الخطاب يخطب وابويا ما نطاها، وابويا ما نطاها. لك كافي، شنو ابوك ما نطاها؟ ابوك نطاها. ما ينطوها، ما ينطوها، دار اخوتي الكبار ما ينطوها. لك كافي، شنو احنا بملعب الشعب؟ انت شو تريد بالضبط؟ انت تريد تفركشها؟ ما تريد تصير عرس؟ اي، اليوم ماكو عرس، ماكو زفه، ماكو حفله، وسحنا العدي ابو المولده. لك لا تدوخنا، امشي اطلع من هنا قبل ما يجون الزفافه ياخذون اختك وتزعل. لك كان ياخذون اختي، يا صوبة انترس ودفيني. اختك بدها تتزوج، قابلين صادقة؟ لك ايش فايت اليوم صادقه؟ على الاقل تبات يمنا بالليل، راح تروح وهالروحه روحه. لك ابني، اختك بايته ببيت رجلها. هم قال لي رجلها، يا بالا انكسروا ولبسيني. غير تمشي لقهرك. ابويا دمرني، عاف العالم كله وزوجها المدرس رياضيات. شو في مدرس الرياضيات؟ لك هو منو يحبه مدرس الرياضيات؟ بس ابنه، وبس يسجل بالمدرسة يكرهه. بعد صارت القسمة واسكت. يا قسمه جمع وطرحيني. انت عندك شيء هذا المدرس؟ هذا المدرس سنتين رسبني، اجاني اول سنة قال لي ايش تعرف عن المثلثات؟ قلت له استاذ الله يخليك خلينا جو الموضوع، المثلثات جبن جابها على الرياضيات. وش لك بثاني سنة؟ وثاني سنة عود راد يدخل بالموضوع، قال لي ايش تعرف عن الاضلاع؟ قلت له فدوى لعيونهم راد وعدنان سيفونه، يخبرون تحطهم بالصف يديح، واذا اليوم تتزوج اختي اسحل الرائد وعدنان سيفونه وعدي ابو المولده. لك انت جاي تقشمر علي، انا ادري بكل زين انت ما تشتري اختك بفلس، انت عندك غير غرض. لك ما ننطيها، ما ننطيها. لك اوقف، لك اوقف. اخوتي ها. ها. تدرس لو ما تدرس، احنا بعرسك فرحانين. تدرس لو ما تدرس، عرسك فرحانين. تدرس لو ما تدرس، عرسك فرحانين. اوقف. لك مدرسين الرياضيات خبلتونا، ال T كان حرف سويتوه مسطرة، المنقله كانت للشوي سويتوها قرطاسيه، الترك كان ورا البيت حطيتوه بالاسئلة، دمرتوا حياتنا، خبلتونا. لا تخليني ارجعك لجذرك التربيعي واقسمك على اثنين. لك اليوم اشبعك بسط مقام، اليوم اطلع بيك قهر المبرهنات كلها. يعني شو انتظر منك وانت حاصل ضرب الطرفين بالوسطين يساوي واحد؟ هاي انا مو سمعني، ما اخذ لك عروسه تسوى سور الصين، متخرجة وقريبا يطلع التعيين، وانت منين لك حتى المهر بالدين، وانت منين لك حتى المهر بالدين. وبس، وبس توصل ما حسيت بيا، بس توصل. شافي يابا، يعزك يعزك، بس سوسن منو؟ لك انت شو عليك؟ لك انت شو لك علاقة؟ اجي اطيح حظك هسه. بمكانك. عنك ارجوك اني افهمه، تتكلم عن مدرسين الرياضيات، كل موظفين الدولة عندهم جيب واحد، الا مدرسين الرياضيات عندهم جيبين، الجيب والجيب، تمام؟ وانت مكيف جبر حتى جبر. يعني انت تقصد قبر حتى قبر. وماخذ لك عروسه يشيل مصرف بيت، تدفع لك سحب وايجار وانترنيت، وعسى بكسريت الطشت الشكليت، وبس سوسن ما عدا زنابي، بس سوسن زنابي، بس سوسن. ها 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 ها. كافي. يابا يعزك يعزك. بس سوسن منو؟ لك انت شو لك علاقة؟ لك انت ايش دخلك في الموضوع؟ راح انزل لك اوقف، اوقف مكانك، لك فضى بابا، العالم التمت علينا. العالم كلها على راسي، بس اليوم اسحله واسحل سوسن واسحل عدي ابو المولده. على ما يبدو انت راح تصير مجموعة خالية وتختفي من حياتي الى الابد. لك طلق هسه، طلق بنفس اليوم اللي تعقد بيه، طلق هسه طلق. بس. يابا يعزك يعزك، بس ليش يطلق؟ لك انت شو عليك؟ ايش دخلك؟ راح اجي موتك تموت، لا تتدخل. بمكانك بمكانك. على ما يبدو انت ما تعرف كل شيء بالسالفه، خل افهمك. فهمني. هذا يعني يريد مالات وانا بخدمتك. على ما يبدو استاذ انت تعرف رموز المعادلة. نعم، يم الرموز تنحل. لك اليوم انك ما يجوز الا تنحل الرموز، يوم انك ما يجوز الا تنحل الرموز. ها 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 ها. القضية فيها سين وصاد. لك انت ايش دخلك؟ لك ايش دخلك انت؟ لك شو عليك؟ لا تهوس، لا حاجة طيع، اسكت. لك ما عليك انت، لك ما عليك، اسكت اسكت، اوقف. اها، تزوج اخويا، تزوج، تزوج اخويا، تزوج وحجز فندق 7 نجوم، ويا تزوج وحجز فندق 7 نجوم.